سيلفيديو 3. اهلا بكم. يمكن انا بحاول في سلسلة سيلفيديو اكسر بعض الحاجات اللي اتعودنا عليها عشان ما نكونش اسرى للتعود. فهتلاقوا دايما ممكن تلاقي الصورة كلها ملخبطة، تلاقي الصورة كلها مناخير مثلا. هتعمد احط الصورة الرئيسية للفيديو اغبى لقطة في الفيديو كده، يعني بحيث يبقى ايه، تكسير الروتين وفي نفس الوقت تأكيد على انك حر. يعني مش فارق معاك الناس، ولا فارق معاك الصورة، ولا فارق معاك الشكل اللي هتظهر فيه. المهم انك تكون مركز على القيمة اللي بتقدمها او المعلومة اللي بتقدمها. لان الناس في الحياة اما انها تكون اسرى للايجو اللي هو صورتك الذاتية وحرصك الدائم على انك تفضل في صورة قدام الناس احسن ما يكون او افضل ما يكون، او انك تحرص على الصورة الاصلية اللي هي صورتك قدام ربنا الذي يراك في كل وقت وعلى كل وضع. وانا بكمل الكلام على الحرية، ممكن حد يسألني يقول لي طيب انت مثلا عندك فرصة انك تقعد في مكان هادي ريلاكس، في مكان تقريبا مفيش حد موجود خالص. لو بصينا على مدى البصر ممكن يكون مفيش حد قاعد على هذا الشاطئ او في هذا المكان الا انا. بس انا هسألكوا سؤال مهم المفروض تسأله لنفسك قبل ما يجي لك الخاطر ده، وهو انا المكان ده مش في مصر على فكرة، المكان ده في الامارات. وهو انا ايه اللي عرفني المكان ده اصلا، ومن الذي هداني الى اني اكتشف مكان زي ده. ويمكن اقول مفاجأة كده انا بشكر ربنا عليها من باب واما بنعمة ربك فحدث. وانا ساكن هنا، يعني البيت بتاعي فوق هنا. ف يمكن ليها قصة ان انا لقيت المكان ده اتكلم فيها بعدين. بس عايز اقول حتة مهمة للي بيسأل مثلا ازاي ان انا اعيش حر وانا حواليا حاجات مقيداني، او حواليا ظروف، او انا في مجتمع ذكوري بيخلي النساء عليهم قيود او الكلام ده. ثانية واحدة، عشان من ضمن احلى الحاجات اللي بحبها في حياتي الطماطم. في ناس بتعتبرها فاكهة، في ناس بتعتبرها من الخضروات. انا بعتبرها رزق من ربنا، ممتع وبحب اكلها كده. في ناس ما بتحبش تاكلها كده، يقول لك لا ازاي لازم تكون في السلطه. بس انا بحبها كده، وانا بحبها كده انا باكلها كده. دي حريه. بيتهيالي لو انت قعدت ناوي تعيش حر 5 دقايق في انك تستمتع بنعمه ربنا مديها لك زي دي كده، تتأمل طعمها وهو في فمك، وتشكر ربنا على هذه النعمة، وتحس بالوفرة. شايفين الوفرة؟ ركز كده، شايفين قطع البذر جوه عاملة ازاي؟ يعني لو انت بس بتبص كام بذرة في الطماطمية دي، انا مش عارف هي ليه مش طالعة كويس. هي واحدة، ايوه، كام بذرة جوه. الشعور ده ممكن يديك احساس بالوفرة اللي ربنا واضعها في كل شيء في الكون، وفرة في كل حاجة حوالينا. احنا اللي بنقيد نفسنا بحاجات بسيطة. اوعى يغرك ان انا دلوقتي قاعد في مكان هادي جميل ان انا مولود كده. بالعكس، ممكن اكون الفترة اللي انا عشتها في حياتي في الاول في ضغوط ولخبطة، والله قد يكون انت احسن مني 1000 مرة دلوقتي وانت بتشوف الفيديو ده. لكن عاوز اقول لكم حتة هي خلاصة الموضوع. عمرك ما هيبقى اللي حواليك تجسيد للحرية او تجسيد للحرية الا لما انت نفسك الاول تعيش الحرية. يعني ممكن لو انا في سجن دلوقتي اعيش حر، اعمل حاجة جوه بمنتهى الحرية، استلقي على الارض بس كده واغمض عيني
وافصل عن كل الكون والظروف اللي انا فيها ايا كانت، وعيش حر، نفسي حرة. ومن اعظم نعم ربنا علينا ان نفسك بتعيش بالصورة اللي هي شايفاها، مش بالواقع اللي جسدك عايش فيه. يعني ايه؟ يعني لو انت غمضت عينك دلوقتي وانت في سجن، لو في سجن، غرفة مقفولة في سجن، غمضت عينك وعاوز تروح اي حتة بنفسك ممكن تتخيلها، نفسك الان هتروحها وهتحس الحرية والانطلاق. هقول لكم مفاجأة، ان كل ما نفسك عاشت الحرية كل ما الواقع اللي حواليك اصبح صورة من اللي نفسك عايشاه. لان الواقع اللي انت فيه دلوقتي هو التجسيد للحالة اللي نفسك عايشاها، واوعى تفكر ان اللي حواليك هيتحسن ما لم تحسن ما في نفسك. يعني بحب اقول دايما للناس كده في الكورسات، الواقع هو وقوع الصورة الذهنية وتجسيدها في الحالة اللي جسدك عايش فيها. الواقع هو وقوع قناعاتك وأفكارك وإنها تكون مجسدة حاليا. الواقع هو وقوع ما في النفس. من الآخر كده، الواقع اللي انت الآن تعيشه بجسدك هو وقوع ما في نفسك. لو حد في نفسه جوزي كبتني وجوزي منعني، اعرفي ان انت هتبقي عايشة في حياة كلها كبت ومنع. ولو واحدة غيرك ما في نفسها انا حرة بالله، ما في مخلوق على وجه الارض هيقدر يكبت هذه الحرية. قد يكون في حاجات بتزعل جوزي انا هرضيه عشان اعيش حرية، والله هيتغير وهتلاقي نفسك بعدين بتعيشي اللي انت عايزاه. لو واحد الان عنده ديون مثلا، انا بتكلم عن الناحية المادية، وحاسس ان الديون دي مقيداه وعمره ما هيعيش الحرية الا لما يسدد ديونه، اعرف ان انت هتفضل في ديون فترة طويلة جدا جدا جدا. واسأل مجرب، انا كنت استاذ ديون، ويمكن الحمد لله ما فيش كورس عملته للشباب الا كنت جربته قبل كده وطبقته عليا، عشان كده بعرف اوصله صح. وانا خدتها عهد قدام ربنا ان المعلومات اللي بقدمها لازم اكون جربتها وعشتها وشفت نتائجها قبل ما اقولها للناس، عشان ما اكونش بتكلم بحاجات ما عشتهاش، وعشان ما اكونش بقول حاجات نظريه. يعني ممكن يكون حد في شغل، في بيزنس، نبعد عن الماده شويه، حد في شغل وفي بيزنس وشايف نفسه مضغوط باحداث الشغل ومستني يبقى حر، او انه ياخد اجازه عشان يكون حر. صدقني هتطول عشان تاخد اجازه وهتلاقي وقت طويل. لكن كل ما تفننت، وانا يمكن اديت مثال قلته في الحلقه اللي فاتت رقم 2، سيلفيديو 2، عجباني سيلفيديو دي، ان انت كل ما تفننت تعيش نفسك حرة بحسب الوضع اللي انت فيه. ما تحسبهاش، يعني ما ترسمهاش بصورة ممكن تكون مش عندك. برضو مشكلة الناس ان هو لما حد يقول لك خليك حر، يبدأ يفكر ازاي اكون حر، ويبدأ يفكر والشمس طلعت وانا عيني مغمضها، انا اسف ومكشر شوية عشان الشمس، يعني انا ممكن اعمل كده بس الشمس ضاربة فطبيعي ان انا اكون اعمل كده. لان ممكن حد يقول هو مكشر كده ليه؟ عشان الشمس بس. وبعدين انا مكشر يا اخي، ما تسيبني في حالي. المهم ممكن تكون انت شايف او حد يقول لك خليك حر، تقوم انت تبدأ تفكر في اللي مش عندك، وانا هبقى حر ازاي؟ ده انا كذا وكذا وكذا وكذا. تقوم تزداد في سجن وتدخل نفسك سجن اكتر وانت مش واخد بالك. تقوم الظروف اللي حواليك تزداد قسوتها وشدتها. لكن اول ما تتفنن انك تكون حر باي وضع وباي حالة، ببساطة خليك بسيط، ابسط حاجة تعملها تعيش بيها حر، تستمتع فيها بالحرية، ساعتها هتوصل بمنتهى القوة، لان الواقع بتاعك يكون تجسيد للحرية اللي نفسك عاشتها. مزيد من التوضيح حوالين الحرية في الفيديو القادم ان شاء الله الرحمن، مع سيلفيديو واحمد عمار.
نسيت حاجه. ممكن واحد في الفيديو يقول انت يا راجل يا طيب عمال تاكل بايدك الشمال. انت مالك يا اخي؟ انا باكل بالشمال. حلو كده. قد يكون عندي معلومه مش عندك، انا عارفها وربي هيحاسبني عليها. قد يكون انت متبرمج ان غلط حد ياكل بالشمال، قد يكون انا اللي متبرمج ان صح ياكل بالشمال. خلاص. فدايما اتعود كده لما حد يكون بيقدم حاجه، خد الحلو اللي عنده وارمي الباقي، ما تركزش يعني. لانك لو ركزت هتضيع وتضيع طاقه جواك كتير. لان طاقه النفس اما انك تستنفذها في التركيز على نفسك وتطويرها، وربنا قال يا ايها الذين امنوا عليكم انفسكم لا يضركم من ضل اذا اهتديتم، وانك تقوم مركز على غيرك وتقعد تنتقده، وساعتها هتفقد طاقة النفس وهتعيشها أسيرة وفي سجن. إلى اللقاء. أحمد عماد.